لك يحرق اخت النسوان وساعة النسوان، لك الله يرحمك يا ابي وقت تجوزتني. كنت اقول غير كلمة، مين؟ انا. هذا انت؟ فوت فوت جوا فوت. لك انا كحتوت والله كنت عم استناك من السما تجي لاحكي لك عن همي وغمي. هلا جارك كحتوت. يا شلونك يا جارك كحتوت؟ والله ماني منيح. ليش؟ يا طمنا والله. اوف يا الله يا اوف، الله يصلح ابوي. عن جد العالم قالت لي بس انا ما صدقت، والله ما صدقت. العالم كلها تقول لي على زمان اول، عرفت شلون؟ ابي قال لي، قلت له لك يا ابوي ليش جدي سماك منحوس؟ ليش خليني اسمي ابني منحوس؟ ما بعرف. بس انا عم بخجل، العالم بتقول لي انا منحوس، عم بخجل بالاسم. هلا هاي مو مشكلتنا، مشكلتنا بالبلوات اللي عنا. ايوه. قسما بالله عليك شيء على شعرك طلقتها. لك بس كانت قتلتني يا رجل، سكينة بايدها. هلا عندك؟ داخل عليك فين هدوء؟ دخيل ربك من وين جبت هالفكرة؟ لك دخيل ربك قوم قوم ركض ما في مجال قوم. يلا كن يا اولاد، كيفك تحتون؟ اهلا وسهلا شرفتينا. اوه كيفك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير. اوه شو عم تعملي؟ والله قاعد. والله ما عم تساوي شيء؟ شلون الوضع عندك بالبيت؟ ايه الحمد لله رب العالمين. نعم هالزلم والله جنني، اقسم بالله جنني، كل دا اذبحها شوي، يا ما دا اذبحه يا ما بدي اطبخه، ما في مجال. اوه جوزك عنا على فكرة. والله؟ والله كان عم توطط هو جوزي. وين؟ كان عم توططوا بالغرفة جوا. نعم. والله عم توططوا بعدين هلا طلعوا، بس هلا مثلا 5 دقايق. وين راحوا؟ انت جيتي هنا، اما انت جيتي هنا طلعوا. وين راحوا؟ ما بعرف توططوا وراحوا. قال كنا نحن زعجينهم والله صرنا بحقهم. نعم. ايوه ماما حسن. نعم. كان عندي علي. نعم خالد. بتقوموا تلحقوا ابو ابهاتكم، يلا ركض شوفوا لنا ايش عم يساووا ابهاتكم. يلا ركض يلا روحوا روحوا يلا. هلا احسن شيء يجيبوا لنا يقولوا لنا ايش عم يساووا، نحن باكلها على بارد المستريح. هاي لك بس يكونوا عم يخونونا. قومي ما يكونوا عم يخونونا. قومي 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 قومي. فوتي فوتي يحرق اختها الشغله. فوتي. والله راحوا ما جبناهم، ما عرفنا وينهم. يلا هلا بس اجوا بنشوف وين كانوا. يلا. يلا. بدك تروح على بيتك انت تظبطي الطبخه؟ ايه نعم. يلا قول يا رب تفضلي. يلا. يلا باي. بدك شيء؟ الله معك عليهم كحتوت. الله معك. بستفسري لي من جوزي شوفي لي وين كانوا، ماشي؟ جوز انا اللي عندي جحش ما بيحكي. يا سلام. سلام. لك يا كحتوت يا جاري اسمعني، وقف وقف وقف. هلا انت بتروح بتفهموا للشاب ايش بده يساوي؟ بما انا اعمل لي حوسه على الشبابيك اشوفهم بركع بتناو علينا بلحقونا عم يلا. ماشي؟ فهموا بالضبط مثل ما اتفقنا على الطريق ايش يساوي بالضبط. يلا بدك شيء؟ انا رايح على الشبابيك. هي من هون؟ اي بيت؟ مثل ما فهمنا على الحرف الواحد. ايه ايه ماشي يا رب يا رب سلام. امسك شوي امسك. يا رب. هون بيت ابو كحتوت؟ ايه انا مرته. انت مرته؟ إيه. هذا الصدر الوربات بعث لك اياه جوزك. يا هذا. إيه، تفضلي. يا لا لا بس مكالمة بس هذا لو سمحتي. الو. ايه ماشي. يلا ماشي ماشي يلا سلام سلام الله معك سلام. لا تؤاخذيني اختي، هذا البيت هذا الصدر طلع لبيت ام منحوس، وين بيت ام منحوس؟ بعتوا ابو كحتوت لام منحوس. وين بيت ام منحوس؟ هون. طيب ماشي الله يعطيك الف عافية. الله يعطيك الف عافية. تفضل اخي شو بدك؟ لا ولا شيء اختي سلامتك، بس مو هون بيت ابو منحوس؟ يا اخي تفضل هون بيت ابو منحوس، شو قول اختي بس جوزك ابو منحوس بعت لك هذا صدر الكنافي، عرفتها شلون؟ لا الكم عرفت شلون؟ ايه هات هات اخي هات، الله يعطيك العافية هات. ايه تفضل تفضل اختي تفضلي. يلا بس بس عم بدق جوالي اشوف المكالمة من مين. ايه الو بالله. طيب يلا يلا ماشي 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 ماشي، تكرم تكرم، يلا سلام سلام. عفوا اختي لا تؤاخذينا مشان الله، طلع هالصدر كنافه لبيت بعته ابو منحوس لبيت ام كحتوت، وين صار بيت ام كحتوت بالضبط؟ لمين لمين؟ لبيت ام كحتوت؟ ان شاء الله سم الزرهماني انت وياها ام كحتوت، روح لمشي ما بعرف وين البيت. هون تضرب بهالمنظر ببيت. يلا فرم عليك. هيك يعني. يا هيك يعني. لا يا عم كحتوت بعجبك شو وين عمك منحوس؟ والله هون. بالله؟ اي والله. اروح ارجع معلمي؟ ايه. يعني هون حتى لهون تعبت معكم كثير اليوم. بدكم شيء؟ السلام عليكم بعيننا. نعم حرام. نعم نعم. نعم نعم نعم. نحن بس آخر مرة نحن نعم نعم محمد محمد. ايش صار معك؟ خربت بيتي. انا خربت بيتك؟ ايه ايه لا لا. شلون؟ طلعتني. بشرفك؟ طلعتني. طلعتك وطلعتك كمان؟ نعم. نعم على النور. بس بشرفك ما عملنا عيون وحده سوا 1-0. نعم. تفرج وشوف شلون افوت وغصبا عنا واجري فوق راسك كمان، تفرج بس. الله يعينك. لك يا منحوس، هذا انت يا ابن الحرام؟ لك شو جابك لهون؟ اسمع كلمتين وما في غيرهم، انت طالق طالق طالق، روح من هون، انا من هون وحياتك ما بدي اشوفها نهائيا، يلا ركض. منحوس، لك افتح الباب، لك طولي بالك مشان الله، طولي بالك، الله لا يوفقك يا كتوت خربت بيتي. لك يا منحوس، لك افتح الباب. نعم نسوان اخر زمن. الله لا يوفقك يا كحتوت، خربت بيتي. نعم. نعم والله طلقتني بالثلاثة ولك ودفشت الباب كمان بخلفتي. نعم يا زلمة، مصرات ها اكلنا وكل شيء، كل شيء غراضنا بالبيت. هلا ما ننام غير بالشوارع. كله منك، كله منك انت. مني انا؟ إيه منك انت، مو مني انا. كله منك انت. مين اللي اجى لي تعال بدي احكي معك كلمتين جوا؟ مين؟ انت. كله منك انت يا ندل يا كلب. الله يخرب بيتك مثل ما خربت ليش رجعت قلبي حين ما كفاك ضاق المار من حب الفاق.